السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أغلى وأحلى أصدقاء، شلونكم؟ شو أخباركم؟ رجعنا لكم فيديو وحلقة جديدة. اليوم حلقتنا راح تكون مختلفة نوعا ما. اليوم عندنا إن شاء الله حلقتين، الحلقتين إن شاء الله راح يتضمنوا. هاي أول حلقة راح تكون عرض للطور القديمة اللي كانت عندي، لأنه بصراحة شفت إنه في ناس طلبوهم، قالوا لي إنه إذا عندك بعد فيديوهات انشر لنا، فقلت بنشر فيديوهين، فيديو عن العطور القديمة وفيديو عن التطورات. فيلا نبدأ. بتمنى انكم تدعموا المقطع هذا لانه راح ينزل قبل، تمام؟ وما تقصروا معاه باللايك والتعليق على ذوقكم، واشتركوا وفعلوا زر الجرس عشان اتشجع بنشر الفيديوهات. وحياكم الله. مع التنظيف شوف عملت لهم هيك، هدول هيك نظفت لهم اياهم. هون كان في فرخ وبيضة، مات الفرخ والبيضة خربان. هذا ما نظفته، هذا شوي يعني. حطيت له الرمل. هون شوف هاي ما نظفته كمان كثير، بس هذا اللي كانوا عم بيموتوا كثير فيه نظفته. هذا نظيف نظيف، ما في وسخ كثير. هدول هون اثنين مرضانين، هدول اتوقع معهم صرع اللي هو بيرجوا براسهم هيك. هذاك واحد مرضان. هدول هن هذا مش لأنا، هدول الاثنين اللي في الأرض مش لأنا، بيجوا بياكلوا بيروحوا. هذاك الزاجر لأنا. أنا بدي هدول الاثنين. شايف هاي حرمة، بدي اياها هاي. هذا عنده بيض بس مو متزوج من هديك. وينها؟ شايفها؟ وينه من هاي، متزوج من هاي. يلا الله كريم. في هدوك تعالوا تعال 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 تعال. تعال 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 تعال. تعال تعال تعال.